صباح الخير البنات، كي صبحتوا؟ نتمنى يكون كل شيء بخير وعلى خير. صباح جديد ونهار جديد خليكم معنا البنات. هذا النهار ندوزو ان شاء الله في بحر سميتو الشماعله. OK ان شاء الله. المهم هذا هو فطورنا، باقي نطيب غير البيض، نسخن الخبز. خليكم معنا البنات، نصور لكم البحر ديال الشماعله تعرفوا عليه. هادي فارغة ياك؟ Voilà دخلنا هاد السطيحات. شحال ما جينا هنا؟ قيله عام. ملي كنا غادا الجبهة دزنا من هنايا. عادي كندوزو من هنا، يكون وقيلا بدلنا الطريق. كتبان كبيرة. لا نمشيو نشدو طريقنا ياك، حنا غادي نشمعنا. ايوا صافي، شنو ندخلو نديرو؟ وهذه جماعة بوحمد، عاد لقاو موراها شمعلة. اي مدينة دخل اي بلاصة دخلتي لها تلقاها عامرة. هي شمالة. دخلت الميناء والشاطئ. دخلت الميناء. الميناء الصيد البحري، الميناء ديال الصيد. كاين ميناء هنا في شمالة. مشيتي عامر. دابا البنات غادي ندخل معكم سميتو المرسى ماشي المرسى، الميناء. مسمينو قرية الصيادين بشمالة. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، بعون الله وتوفيق منه. تفضل صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله وأيده في يوم السبت 22 رمضان 1433 هجرية، الموافق ل 11 غشت 2012 ميلادية، بالتدشين قرية الصيادين بالشمالة. حفظ الله مولانا الإمام بما حفظ به الذكر الحكيم، وأقر عين جلالته بولي عهده صاحب السمو الملكي الأمير حسن، وشد أزره بشقيقه صاحب السمو الملكي الأمير مولاي رشيد، وبسائر أفراد الأسرة الملكية الشريفة، إنه سميع مجيب. وعاش الملك. وهذه هي القرية ديال الصيادين من الداخل، فيها بزاف ديال البيوت، الغرف، يمكن كل صياد عاطينو الغرفة ديالو. وفيه هنايا كافيه، هنا المندوبية الفرعية بالشمالة، والداخل غيكون نوريكم الميناء. هادو البنات les chambres ديال les pêcheurs او ال magasin، يعني magasin في كيخبعوا، في كيخزنوا داكشي اللي كيجيبوا من البحر، يتسموا magasin pêcheur. هنا كاين ترى بغيتي تاكلي الحوت طري من البحر للشوايه، كيكون يلا صيدوه كتجيبيه لهم يشويوه لكم. اي voilà البنات، هذا هو الميناء. انا سولت قالوا لي كيديو السلع، بضائع شوية الفلوكه، ماشي بضائع بحال داك الميناء اللي في القصر الصغير ولا، ولكن هذا مهم خاص بالحوت، يمكن خاص بالسلعه الحوت. غزال شهوة منه. شوفوا هادو شنو تيقولوا لهم باسمو؟ هاد البيضين ماشي يخت، يخت يا اختي، يمكن شوي راه يخت قالها شي زوين. لا الفلوكه بوحدها هي ديك اللي بالزرق، وهذا شبه يخت، يمكن تنظن يخت. يخت عنده الموتور كبير، يخت. صافي يعطينا شي، يكري لنا شي وحيد نركبوا فيه ولا يكون خاص بالسلعه ديال مواليه. يمكن غنسولو الا كان شي امكانية اننا يعطيونا، يكريو لنا، ندخلوا البنات شويه، ندخلوهم. ما كانش ناخذوا غير تصويره. واو هذا واعر، واعر هذا يخت باين. شوفي شوفي الماطر اللي عنده اللور، الموطور كبير. عندك الحق، واعر بحال هذوك اللي كيمثلوا فيهم. دابا راه قالوا لك تركبي فلوكه ولا هاد الابيض اليخت؟ شنو اليخت؟ اليخت. عرفتي هو البحر اللي فوق منه زربيه piscine. شي داك الحوت الصغيور كتخافي عليا؟ شاده عليك، خافيش. بوحامد، فلوكة اكرام، فلوكة شنو هذيك هاشميه. واو شوفي هاد ال gris اللي فيه الكحل، واعر واعر واعر. الاخراني بوحدو، هذاك سميتو امير، هذا واعر، هذا سميتو امير، اسم على مسمى. اميري. هذا هو اللي كيهزو فيه الفلوكات. لا لا، تينقي الميناء. تينقي الميناء. هنا البنات خدينا ندورو بيه غير واحد ربع ساعة. واو واعر واعر صراحة واعر. كي جاكم، كي جاكم مروة؟ ناضي كناضي. صراحة اليخوت هنايا، ياك يخت جمع يخت يخوت. صراحة واعرين. ويلي غير هنا الماء كيبان واعر، الماء واعر والله. ايه اخيرا وصلنا للبلايا ديال الشماعله، جلسنا حدا الميناء ما بعدناش بزاف. بحر زوين calme. هذا normalement كان تيكون زعما مهجور، تلقى عائلة هنا وعائلة لهيه، عائلة هنا وعائلة لهيه. دابا تبارك الله كلشي تعرف، كلشي تعمر، كلشي ولا ما شاء الله معروفين. كيجيو له الناس نقيقين صراحة، العائلة وهادي. هذا واحد الكريمسات بلديين وعنيبات ديال بلديين ديال الجباله bio، يعني ما مداويين ما والو. هاكي يا ياسمينه كنعمر لك. صافي سيري وسيري تعومي، انا غندير لك الخبز. حنا خدينا واحد الحمص وببوش غولال، كيقولوا له هنا غولال، كيقولوا غولال غولال. بحال حلزون، ولكن زوين، كتبان الرويحه ديالو زوينه. انا مش ناكلو حلزون. لا، حنا عندنا كيقولوا ناكلو غولال. وهنا البنات غادي نقول لكم مع السلامه، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو اخر، وجهه اخرى، والى بحر اخر ان شاء الله. كالعاده متنساوناش من les j'aime، الكومونتيرات و partage. شكرا على المشاهده، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو اخر وبحر جديد.